سؤال مهم قوي هنا. دكتورة، عندي مشكلة اني لما بضحك جزء كبير من اللثة عندي بيبان، بحس اني عندي ضب. ايه الحل للمشكلة دي؟ السؤال ده متكرر، بيجي عندنا كتير في العيادة، وهو مشكلة وجود الجامي سمايل، ان العيان لما بيجي يضحك جزء كبير عنده من اللثة بيبان. عندنا أكتر من سبب للمشكلة دي. أحيانا بيكون السبب إن الأسنان حجمها صغير، طولها وعرضها صغير. في الحالة دي حل بسيط قوي عن طريق الليزر، نقدر نقص اللثة وبالتالي نطول حجم الأسنان. ممكن عن طريق كمان حقنة بوتوكس في العضلة بتاعة الفك الشفة العلوية. تكنيك بسيط ما بياخدش أكتر من ثواني، ونتيجته بتكون مرضية جدا للعيان. في بعض الأحيان كمان الشفة العلوية عند العيان بتكون رفيعة قوي. هنا كمان نقدر نحقنها حقنة فيلر، بيبقى فيه تناسق ما بين الشفة العلوية والشفة السفلية، فبتغطي حجم كبير من الأسنان وتقضي على المشكلة اللي العيان بيشتكي منها. طبعا ده بيكون لما بنقعد مع بعض أنا والعيان ونقرر ايه الحل الانسب، اذا كان جراحه عن طريق الليزر ولا حل بسيط عن طريق حقنه البوتوكس او الفيلر. وفي الحاله دي لازم العيان يبقى عنده فكره ان الحل دوت بنحتاج نكرره مره كل حوالي سنه. أنتم أيضا تستطيعون الاستفادة من الاستشارة المجانية في دار الجمال عبر صفحتنا على فيسبوك أو إنستغرام أو عبر الواتساب ليصلكم الرد فوراً.